وقد قال عليه الصلاة والسلام ما من ابناءنا من عمل يوم النهر احب الى الله من يوم أَنَّ انه لا القيامة بقرونها واسرارها والمامها وان انت ملاطهم الى الله بمقام القدر يقوم الارض يطيب بها نفسه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأبور وقال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا ما لنا فيها يا رسول الله قال بكل سوره حسنة قالوا ما يا رسول الله